اي سوق، كل شيء عندنا تلقاه. الطيف LED light، كافة منتجات LED، التكنولوجيا الإنجليزية. السرسرية اجاو وصلوا الأبية، والذيب من يجي تطفر الواوية. لك بابا تحشيش وسرسرة، مو ياها كان يضبطها تارة. إذا أنت هسه تعلمت أنا سوق بريد مقشمرة. تك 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 شقد يتلوم دك دك. إذا أنت مطيرشي ترى أنا طير بك. عندي علولي داي حلو وهتلي، وسيلة المطيرشي يشرب بيبسي بالكتلي. لو حششنا تشوش ندير احنا خلينا الفيل يطير، خلينا الصاحي يكبسل. وين مكبسل صاحي صير؟ اها اها الم يدوخ الحارة وما يخبل جاره، امي طشاره تخاف من الافاره. ليش لا تخبطني حلقك شده بقراصه، هو انت 56 وانا كلهم قفاصه. ايش تحويلك عالتوقي، هو انت اكبر بوخه، ترى كله واحد اسبوعين راسك تظل بدوخه. ضدك مصعب تعبو اليوم اسويها علاجه، انا اللي اتعارك وياه سبع خياطات براته. قابل نص يا الارنب ما سامع بحلولي، هو انت كلك شبرين تتمنى تصير بطولي. يا جماعة شد الموضوع يا شليش اهدى شوية، ارد اشتري 6 طيور ومعوج 1100. أحايا بطل البيرة ما حد شرب بي غيره، أحايا بطلك حلول يومية تشرب مسطول، أحايا بطلك سلوت كافي شرب راح تموت، أحايا بطلك دعبول يسكر وياكل مسقول، أحايا بطلك شلوش يشرب عرق مو مخشوش، أحايا بطل الفلة وصلت أنا للحلة. الله الله ذكرتني بخطيبتي القديمة. لا يا معود لا تبكي، الدنيا ما تسوى. أنا ما دابكي عليها، دابكي على أختها كنت معجب بيها. يابا كافي اخذ كيلو مالتي. يما كليت، لا حد يضحكني فدوى اروح لكم، لا حد يضحكني بعد. عتوقي انت حيل تعبان، بس البد نظيف، القلايش والتخماق كله تعبان. يا معود البستمات تطرق، اليطاغات قامزه ويحشر بالثالث. اخوي عتوقي اقول لك شغله، انت تنباع رقم. خوش طلعه. وانتم سكتوا. ها شنو؟ سكتوا سكتوا، شنو هو الواقع بالسماء؟ عتوقي افتح الباب. يوم فتح الباب السنيت، يوم فتح الباب السنيت. عتوقي افتح الباب عتوقي. بويا افتح الباب السنيت، راح يتشلب ترى. افتح الباب لك ترى حدق الجرس والله. اوه لحظة جايك جايك. يا معود عتوقي انت نايم ورجيك على البنكة، لك كل شي ضاع، خلص حياتنا صارت عدم. ايش بيك؟ احكي شكو. Abnormal عتوقي، abnormal. Abnormal شنو يابا؟ يعني شغله مو طبيعية. لا غير يحكي، صار سنيت ابن السنيت، نحكي. ابوك وامك وين؟ ما ادري، مو بالبيت، يجوز رايحين للسوق. لك لا، اختفوا البشر كلهم اختفوا. شايف من تدخل الفيسبوك تلقى حسابك ممسوح؟ هي هاي حياتنا حاليا، ماكو احد، كلهم تبخروا بخور هندي. يا معود انت صدق تحكي؟ بويا يما طلعوا نلعب خطي اعلان. يا معودين وينكم؟ عتوقي انت هسه متعرض لصدمه، مثل الطلي من يريد يذبحوه، اول شي يظل يرافس بعدين يستسلم للامر الواقع. امشي وياي علولي دا ينتظرنا برا. لك صدوق كذب، وين راحت الوادم؟ يا جماعة أنا الفار قام يلعب بعبي، هاي السالفة وراها موضوع، يعني ما معقولة الناس تختفيكم. لحظة، هاي منو؟ شلش ودعبول؟ شلش ودعبول، هم زي ما اختفيتوا حالكم حال العالم. يا معودين، ولكم صحيت لقيت أم ودهش ماكو، مختفين. طلعت ركض لقيت دعبول نايم يم الباب مال بيتنا. أقول لك صدق انت ايش عندك نايم يم الباب؟ شنو كلب؟ أنا نايم بالشارع، انتم باب بيتكم تجابه بصفي. زين شباب، خلينا نعوف اللغوة ونفكر. عتوقي ليش الصعبة؟ هي ما تفكير؟ صدق احنا البارحة وين كنا؟ كنا فوق السطح بالليل، فوق السطح، فوق. زين وش كنا نسوي فوق السطح؟ هذا السؤال مدسوس، شنو كنا نسوي؟ يعني قابل احنا كنا نسوي؟ اهو طبعا انا ما اتذكر ايش صار، بس اذا طلع صاير شيء صدق ما اسكت لكم، وانعل ابو الصداقة، وصدق لو قال المثل الصداقة طاقة. هاي ايش بيكم يا التولان؟ لا تسرحون بافكاركم، احنا اكيد كنا نشرب، لان هذا المكان للمنكر وبس. شباب اخاف واحد فيكم دنت نفسه، بصراحة انا ما اسكت لكم. ها هسه ما تسكت انت، اللي يسمعك يقول جاستن بيبر دنشاب وجهك وجه الكوباية. زين دعبول اشتمني. ريحة خل؟ لك مو تشتم باطي اغم، دا اقول لك اشتمني، اكو ريحة شروب شي؟ اي اكو ريحة جلة نار، من ورا جلة نار كنا راح نروح للنار، لان انا هم بي ريحة شرب. ها شنو؟ وانا هم بي ريحة شرب؟ تعال تعال سيدي، تعال تعال خل اشتمك. اف هالريحة هاي سنيت ادري شنو فيلمك، شو وقت راح تسمع؟ لا ليش؟ قبل 4 اشهر مطرت الدنيا وغسلت باطي. يعني شباب احنا البارحة كنا نشرب فوق السطح ووراه ايش صار؟ لحظة اتذكرت هسه، اجانا مذنب كلش قوي يغني الفيروز، وراها قعدت لقيت نفسي بالبيت. لحظة ها شنو؟ شوف هذا الشيخ هم بعده. السلام عليكم اخوتي، الحمد لله انكم على قيد الحياة. ان هذا البلاء الذي حل علينا هو نتيجة الفساد الذي انتشر بيننا، استغفر الله واتوب اليه. شيخنا يرحم ابوك، ما شفت البارحة شلون صارت الحادثة؟ كنت ساهرا اقوم الليل، ثم ذهبت لكي احتسي الماء، عفوا اشرب الماء، فسمعت صوت فيروز وهي تغني نسم علينا الهواء نسم علينا الهواء. أبا افتهمت السالفة. شيخنا البارحة ايش كنت تسوي وانت تقوم الليل؟ ماذا؟ اقوم الليل؟ يعني امارس طقوسي الخاصة. اي شيخنا وانت تمارس، ما شربت شيء؟ اعوذ بالله، ولكنني عندما ذهبت لكي اشرب الماء لم انتبه، وقد اخذت رشفة من زجاجة للمنكر واعوذ بالله، ثم نسمت قليلا فرأيت الضوء قادم. العفو شيخنا، الرشفة مالتك تقريبا ايش قد اخذت من الزجاجة؟ لقد اخذت الزجاجة كاملة. هذا الشيخ يجرسك. شيخنا شكلك مال ابو نعاس، ليش تخربه؟ هاي الحجية بعدها ما اختفت. حجية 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 تعاي تعاي. هلا بالولاد، شنو هالسالفة يمه؟ وين الوازم راحت؟ شكلها اختفت. حجية افتهمنا السالفة، انت البارحة بالليل كنت تسوين؟ ها منو انا؟ يما انا كنت قاعدة بروحي دا اشرب الدواء مالتي، وجاني ضوء بالليل يغني نسم علينا الهوى. ها حجية، هاي انت منسم عليك الدواء؟ ايتها المغضوب عليها. حجية ايش قد شربت البارحة؟ بطل، نص بطل؟ باعوا، اذا هسه اكتشفنا انه اللي كانوا البارحة يشربون ما اختفوا. شباب اجتني فكرة، امشوا وياي. نداء عاجل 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 نداء عاجل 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 نداء عاجل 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 عاجل. نداء عاجل إلى جميع السكارة والعرقجية المطوخين والمنسمين وحتى جماعة الرشفة، أنتم الناجون الوحيدون من الاختفاء العظيم. وعليه سوف نقوم بتشكيل حكومة طوارئ تقوم على مبدأ المساواة والعدالة. هذا مجتمعنا، مجتمع السكارة الذي كان الجميع يحاربه حتى أقرب الناس إليكم، حيث كنا منبوذين. اليوم هو يومنا، وسوف نقوم بتوزيع المزة في الحصة التموينية، والتي تتكون من كرزات زائد الحمص وجاجيك وتبولة. سابقا كنا نحن نختفي عن الأنظار، الآن هم يختفون ونبقى. هنيئا لكم. Cheers. خير زين حبيبي. أخيراً تحقق حلمنا وخلصنا من العكر اللي كانوا يحاربونا، وهسه نشرب بالشارع بكل حرية. ولك يا المشربت. ها شنو؟ صوت أبويا سمعتوه؟ لك لا، أبوك جاب هنا. قل لك عتوقي أبوك اختفى بعد، إذا صوته دا يضايقك سوي له حظر أو شيله من بالك. غايب هنا عتوقي للغام. ولكم والله صوت أبويا دا أسمعه قريب. شو تعال خل أضربك عجل. قوم لك قوم قوم يا سافل، جاي لي سكران تالي الليل، ولك لو مربي لي تشالي بسلوقي هم احسن لي. يابا انت مو اختفيت؟ لا يا المسربت، انا اليوم اخليك تختفي من الشات اللي كتلك بي. اخ ابويا اخ مزيعد يا شنو يا على كيفك، يا على كيفك ويا وليدي. خايب سكتي، اليوم كسرت كسر، إذا ما خليته يبطل شرب فلا أنا مزيعل. أخ بويا أخ طيرت بويا طيرت السكرة. أخ لا عاد كذا لا عاد كذا لا عاد كذا لا عاد كذا يا معود. كيلو سيلو والجمعة والصوم. السرسرية اجاو وصلوا الأبية والذيب من يجي تطفر الواوية. لك بابا تحشيش وسرسرة، مو ياها كان يضبطها تارة. إذا أنت هسه تعلمت أنا سوق بريد مقشمرة. عتك تك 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 شقد يتلوم دك دك. إذا أنت بطيرتشي ترى أنا طير بك. عندي علولي داي حيل وهتلي، وسيلة المطيرتي يشرب بيبسي بالكتلي. لو حششنا تشوش ندير احنا خلينا الفيل يطير، خلينا الصاحي كبسل. وين مكبسل صاحي صير؟ اها ألم يدوخ الحارة وما يخبل جارة، امي طشارة تخاف من الإفارة. ليش لا تخبطني حلقك شدة بقراصة، هو انت 56 وانا كلهم قفاصة. ايش تحويلك عالتوقي، هو انت اكبر بوخة، ترى كله واحد اسبوعين راسك تظل بدوخة. ضدك مصعب تعبو اليوم اسويها علاجه، انا اللي اتعارك وياه سبع خياطات براسه. قافل نص ويا الارنب ما سامع بحلولي، هو انت كلك شبرين تتمنى تصير بطولي. يا جماعة شد الموضوع يا شليش اهدى شوية.